بالمادة 18 من مشروع الدستور الجديد والخاصة بالرعاية الصحية. هذا ويرى عدد من القانونيين أن المادة تلزم الدولة بتقديم الرعاية الصحية لجميع المصريين دون ما أي تمييز. بترحاب كبير استقبلت أوساط طبية وشعبية مصرية ما جاء بالمادة الخاصة بالرعاية الصحية في مشروع الدستور الجديد. وتنص المادة التي تحمل رقم 18 على أحقية كل مواطن في رعاية صحية متكاملة، مع إلزام الدولة بتخصيص نسبة لا تقل عن 3% من الناتج القومي الإجمالي على الإنفاق الحكومي للصحة، وأيضا بإقامة نظام تأمين صحي شامل لجميع المصريين، وهي مادة لها ما تعنيه وفقا لقانونيين. يجب على أي مواطن مصري أصيب بحالة مرضية مفاجئة، حالة أي إصابة ما في حوادث الطريق، أنه هو يحق ليه دخول أي مستشفى أيا كانت، سواء حكومية أو خاصة، درجة أولى درجة تانية. في حالة امتناع المستشفى عن قبول المريض، ده فعل مؤسم عليه. في الشارع ترحب شريحة كبيرة بما جاء بالمادة المتعلقة بالرعاية الصحية في مشروع الدستور، على أساس أنها أكدت التزام الدولة بتوفيرها. كلام جميل، بس مهم التنفيذ مش الكلام. الشعب المصري في النهارده اكتر من 20% منه مرضى، الكبد الوباء 10%، الضغط، السكر، كل الامراض النهارده متساويه في الشعب المصري. فطبعا الطبيعي 3% اقل، بس الماده ما بقاش مجال الدستور، يبقى مجال القانون مش الدستور. الماده دي 10/10، لان بالدستور هقدر اقول الدستور قال كده يبقى انا حق كذا. ترحيب نعم، لكن مع إصرار في الوقت عينه على أهمية تفعيل هذه المادة على أرض الواقع فور إقرار الدستور، وألا تظل حبرا على ورق. محمود الصياد، النيل. قررت هيئة كبار العلماء بالأزهر الشريف إقالة الدكتور يوسف القرضاوي من عضوية الهيئة، وأوضح بيان للأزهر أن التصويت على إقالة القرضاوي تم بدون مشاركة فضيلة الإمام الأكبر الدكتور